انتظار المترو. كل الناس دي عندها شغل، الماشية اللي عندها. طيب، فايدة اليوم: لو أبوك في الحياة دي ما توثق فيه، ما تدين زول، والله ما تدين زول، أي زول في الدنيا دي ما تدينه، تمام؟ الدين ما تدين، والله يا جماعة. زول تاكل وتشرب معاه، صاحبك وأي حاجة، وفي النهاية يخونك في الدين، ما يرجع حقك. جربت الصديق، جربت الأخو، جربت أي زول، أي شخص جربته، أي جنسية جربتها، ما تدين أي زول، خصوصا وانت في غربة. وحتى لو انت في بلدك، لو انت دينت الا ان انت قنعان من المبلغ، يعني ما عايزه. لو انت ما عايز المبلغ دين، بس اقنع منه، عارف ان المبلغ ده ما هيرجع لك. اي زول بياخد دين ما بيرجع. دي نصيحتي لكم.